الباروت فيفر او الستاكوزس او الاورنيسوزس. ناخد بالنا مع بعض ان الستاكوزس بتتنطق ستاكوزس البي سايلنت او اورنيسوزس. ستاكوزس بيطلق عليه في المرض ده في الطيور الستاسين بيرد، المقصود بيها طيور الزينة. اورنيسوزس بيطلق عليها في الطيور الديموستيك بيرد اللي احنا عارفينها المختلفة، الدواجن المختلفة. وده احد الامراض اللي بتتنقل مينلي عن طريق الانهاليشن. كده احنا بدأنا في مجموعة الامراض اللي بتتنقل عن طريق مينلي عن طريق الانهاليشن. الباروت فيفر الايدنتيفيكيشن عبارة عن acute chlamydial disease primary of cetacean and non-cetacean bird. النون-cetacean bird اللي زي ما بقول لكم الطيور بتاعتنا اللي احنا نعرفها. secondary of some other species of animal and respiratory system. الاتولوجيكال ايجنت كلاميدوفيلا سيبتاسي، دي الاسم الحديث بتاعتها كلاميدوفيلا. كانت زمان بنسميها كلاميديا سيبتاسي، وهي طبعا انتراسيلر. و دي صورة للدايركت فلورسنت انتي بودي للكلاميدوفيلا سيبتاسي. الريزرفوار اوف انفكشن المينتنس ريزرفوار الستاسين بيرد اللي هم عبارة عن الباروتس وكل الانواع طيور الزينة المختلفة. النون ستاسين بيرد هي الفاول والتركي والداكس والجيز والبيجونز and other bird. الانسيدنتال ريزرفوار عبارة عن الكتل بيعمل ابيزوتيك ابورشن، الشيب بيعمل انزيوتيك ابورشن، الكات بيعمل نيمونايتس. الديزيز في البيرد بيختلف، ممكن يكون ليتنت او اسيمتوماتيك، بيبقى فيفر، ريسبيراتوري ديستريس، نيزل ديسشارج، ممكن يعمل دايريا، كونجنكتيفايتس، سي ان اس، ابير ميلي symptoms في الستاسين بيرد والدكس. السورس اوف انفكشن infected bird منها النيزل ديسشارج والدروبينج والفيزر. التيشو والاورجانز اوف infected bird especially liver والسبلين والكدني. contaminated articles and vehicles. الدست get contaminated from الدروبينج. المود اوف ترانسميشن mainly by inhalation بيبقى dust infection. وطبعا زي ما احنا عارفين او زي ما احنا قلنا قبل كده ان ده الامراض اللي بتتنقل عن طريق mainly by inhalation، يعني روت واحد فقط. الديزيز في الانسان incubation period بيتراوح من اسبوع لاسبوعين. الستاكوزز عبارة عن occupational disease of zoo and pet shops. وممكن البولتري فارم وبعض الوظائف المرتبطة بالطيور. الكونستيتيوشنال سيمبتومز الأعراض العامة عموما كاف وديزنيا، ممكن يحدث إبستاكسس من النوز. البرونكونيمونيا ده كاركترستيك فيتشر بتاع الباروت فيفر، بيبقى سيفير شيست بين. في البداية نركز مع بعض ان بيبقى نون برودكتيف كاف، وبعدين بعد 5 ل 7 أيام بيتحول إلى ميوكويد أو برودكتيف كاف. ممكن يبقى فيه ميوكوبيرولانت سبيوتم. بيتطور الديزيز، ممكن يؤدي إلى غيبوبة وبيتوفى الشخص من لانج أوديما أو كاردياك فيلير. بيبقى فيه disseminating form بنسميه typhoidal form. الديسيمينيشن usually occurs through البلاد ستريم للانتستين. ويبقى فيها أعراض تانية خاصة بالدايجستيف سيستم، منها هيباتيك وسبلينيك enlargement ودياريا وجوندس. ممكن يحدث نيورولوجيكال سيمتومز في بعض الحالات. الفوتوفوبيا موجود، وبيبقى من أحد الأعراض. المان تو مان ترانسميشن نادر إن هو يحدث، إنما بيبقى ممكن بالدروبلت انفكشن والسبيوتم. الكنترول هيلث education elimination infection among الستاسين بيرد والبولتري مهم جدا. disinfection وكليننج هاوسز، كارانتين للامبورتد بيرد. الكنترول ده نوتيفايبل ديزيز، بالتبعية بعمل كارانتين على البولتري فارم. الكارانتين لمدة 6 شهور. ديتكشن ديزيز بيرد والتريتمنت ممكن بيتعالج بالتتراسايكلين
والديستراكشن ديزيز بيرد، والفيزر should be burned or disinfected. الاجز في الكارانتين بيريود المفروض بتبقى thoroughly cooked. safety by work في الفيلد واللاب. protective clothes and mask should be worn by lab worker. control of infected patient, detection of infected patient, isolation for treatment. وبالتتراسايكلين برضو thorough cleaning and disinfection of articles used by patient. وده كان بالنسبة للباروت فيفر.